بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بحضراتكم في قناة شقق البيع في الاسكندرية في مدينة 6 اكتوبر العجمي شاطئ النخيل. هنقدم النهارده لحضراتكم عرض مميز جدا، شقه على الشارع الرئيسي. بسم الله ما شاء الله، رؤية وموقع ممتاز، وسط جميع الخدمات، تصلح للاقامة او المصيف او الاستثمار، على بعد 4 دقايق مشي للبحر. الموقع شارع رئيسي، موقع حيوي. بسم الله ما شاء الله، الرؤية من البلكونة. بسم الله ما شاء الله. بلكونة، بلكونة كبيرة، وجه بحري. reception، reception كبير. شقة متشطبة super lux. بسم الله ما شاء الله، تشطيب بألوان راقية وممتازة. شقة متشطبة gypsum board بالكامل. ال reception من زاوية تانية، reception كبير قطعتين. طرقة التوزيع، مدخل الشقة. غرف النوم، أول غرفة متشطبة gypsum board بألوان راقية وممتازة. بسم الله ما شاء الله. الغرفة الثانية غرف نوم كبيرة. حمام، حمام كبير. مطبخ مقفول كبير. بلكونة داخل المطبخ. بسم الله ما شاء الله، ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. وبكده بيكون عرضنا اكتمل. نتكلم مع بعض على تفاصيل الوحدة بالكامل. عرضنا النهارده من قناة شقق البيع في الاسكندرية في مدينة 6 اكتوبر العجم شاطئ النخيل. بنقدم لحضراتكم شقة بالطابق الثالث علوي، موجود اسانسير على الشارع الرئيسي، وسط جميع الخدمات، تصلح للإقامة أو المصيف أو الاستثمار. بسم الله ما شاء الله، موقع ممتاز وشقة ممتازة، مساحة 110 متر، مكونة من غرفتين نوم وحمام ومطبخ و reception كبير قطعتين وفرندة على الشارع، على بعد 4 دقايق مشي للبحر. شقة مسجلة كاملة المرافق، مية وكهرباء، بنستلم آخر فواتير كهرباء ومية بتاريخ اليوم، حارس خاص للعقار. عمارة ممتازة وموقع ممتاز، بسم الله ما شاء الله. ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. السعر الإجمالي للشقة 1,050,000 كاش، 1,150,000 قسط على سنة، بندفع 50%، 50% على سنة، والاستلام فوري. بسم الله ما شاء الله. ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. شقة جميلة وفي موقع ممتاز، تصلح للإقامة أو المصيف أو الاستثمار. بسم الله ما شاء الله. داخل المكان كان معكم أبو محمد صاحب قناة شقق البيع في الإسكندرية في مدينة 6 أكتوبر العجم شاطئ النخيل. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعمونا ب like والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد ومميز مع شقق البيع في الإسكندرية. نشوفكم إن شاء الله على خير في عرض جديد وشقة جديدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.